السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت مالك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك أسلمنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا وإليك حاكمنا. اللهم فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت به أعلم منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم صل وسلم على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الأخوة الكرام، أسأل الله جل وعلا أن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وأن يجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا يجعل فينا ولا بيننا شقيا ولا محروما. أخواني الكرام، سأتحدث في هذه الكلمة عن أمور. الأمر الأول أيها الأخوة الكرام، طرق الشيطان المريد في إضلال العبيد. الشيطان أيها الأخوة الكرام عدو لنا، قال ربنا تبارك وتعالى: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. هذا العدو أيها الإخوة الكرام كشف ربنا تبارك وتعالى مخططاته في كتابه جل وعلا، فقال عز وجل أنه قال: لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. قال ابن عباس: لآتينهم بين أيديهم أشككهم في الآخرة، ومن خلفهم أحبب لهم الدنيا، وعن أيمانهم أثبطهم عن فعل الحسنات، وعن شمائلهم أؤزهم وأشجعهم على فعل السيئات. إذا أيها الأخوة الكرام، هذا العدو يريد أن يوقع الإنسان في ذنوب. أول أمر يريد أن يظفر به هذا العدو أن يوقع الإنسان في الشرك، أعاذنا الله وإياكم منه. والشرك هو الذنب الذي لا يغفر. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. مساواة غير الله بالله فيما هو من خصائص الله، مساواة غير الله ملك أو نبي أو إنس أو جن أو شجر أو حجر أو أي مخلوق، مساواة غير الله بالله فيما هو من خصائص الله، هذا هو الشرك. تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين. إذ نسويكم برب العالمين. فإن عجز الشيطان أيها الإخوة الكرام أن يوقع الإنسان في الشرك، انتقل إلى أمر آخر. ما هو؟ البدعة. البدعة أن يحدث الإنسان في الدين ما ليس منه، يخترع الإنسان في العبادات ما ليس منها، هذه هي البدعة. ولذلك كان صلى الله عليه وسلم في كل خطبة يقول: وإياكم ومحدثات الأمور
فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ويقول صلى الله عليه وآله وسلم كما روى مسلم في صحيحه: ولينادن رجال عن حوضي كما ينادي البعير الضال، فأقول يا ربي أمتي أمتي، فيقال إنك لا تدري ماذا أحدث بعدك، فأقول سحقا سحقا لمن غير وبدل، لمن غير وبدل. إذن أيها الإخوة، البدع من طرق الشيطان المريد في إضلال العبيد. فإن نشأ الإنسان في بيئة سنية، في بيئة علمية، في بيئة شعارها قال الله وقال رسوله صلى الله عليه وسلم، انتقل إلى باب ثالث. ما هو هذا الباب؟ الإيقاع في كبائر الذنوب. الكبائر: إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. الكبيرة كل ذنب رتب الله جل وعلا عليه حد. كبيرة. القتل كبيرة، كبيرة وأي كبيرة، عاذنا الله وإياكم يا أخوان. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. نعم أيها الأخوة، كل ما رتب الله عليه حد: القتل، الزنا، ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. السرقة كبيرة، والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله. الخمر كبيرة، قذف المحصنات المؤمنات الغافلات، كل ما رتب الله عليه أو وعيد شديد أعاذنا الله وإياكم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. كل ما رتب الله عليه حد أو وعيد شديد أو لعنة، لعن الله آكل الربا وموكله وكاتبه وشاهديه، لعن الله النامصة والمتنمصة، لعن الله المتشبهين من الرجال بالنساء والمتشبهين من النساء بالرجال، لعن الله من لعن والديه، لعن الله
من آوى محدثا، لعن الله من غير منار الأرض، وهكذا أي ذنب يرتب ربنا تبارك وتعالى ونبينا صلى الله عليه وآله وسلم عليه لعنة فهو من الكبائر. إذن الشيطان حريص على أن يوقع الإنسان في الكبائر، في كبائر الذنوب، فإن لم يجد إلى ذلك سبيلا فحينئذ يجتهد في إيقاعه في الصغائر. وإذا أصر الإنسان على الصغيرة قد تتحول إلى كبيرة، لا كبيرة مع الاستغفار ولا صغيرة مع الإسراف. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إياكم ومحقرات الذنوب، إياكم ومحقرات الذنوب، يعني الذنوب الصغيرة، فإنهن يهلكن العبد، أو كما قال صلى الله عليه وسلم: ومثلها كمثل قوم نزلوا في شعب أو في وادي فهذا أتى بعود وهذا أتى بعود حتى اجتمعت منها نار عظيمة، نسأل الله السلامة والعافية. أيها الأخوة، ما استطاع الشيطان أن يدخل على الإنسان الصغائر، له باب آخر يشغله بالمفضول عن الفاضل، المفضول عن الفاضل، يقوم الليل ويضيع صلاة الفجر، يشتغل بالمفضول ويترك ماذا؟ الفاضل، أو يشغله بالمباحات. فإذا وقع أيها الإخوة الإنسان في المعاصي، تعالوا معنا نتدارس، وهذا الجانب الثاني أو الأمر الثاني في المحاضرة، عن نتائج المعصية، أعاذنا الله وإياكم. إذا وقع الإنسان في المعصية فالمعصية لها نتائج. من نتائج المعصية أيها الإخوة الكرام كما ذكر الإمام ابن القيم يرحمه الله: قلة التوفيق. قلة التوفيق، ما يوفق الإنسان إلى خير بشؤم المعصية، لا يوفق إلى صلاة ليل، لا يوفق إلى صيام نوافل، لا يوفق إلى صلة رحم، لا يوفق إلى جلوس مع الصالحين. السبب المعصية أيها الإخوة، قلة التوفيق، وماذا؟ وفساد الرأي. فساد الرأي، فساد الرأي. فرعون أيها الإخوة، هذا المجرم الذي قال لقومه: ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. وقال فرعون: ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. ويوصل قومه هذا الذي يقول: لا أريكم إلا ما أرى، أوصلهم إلى الهلاك كما قال الله عز وجل: ونادى فرعون في قومه قال أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون أم أنا خير من هذا. يقول: بل أنا خير من هذا عيسى موسى. أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين فلما آسفونا انتقمنا منهم فلما أغضبونا انتقمنا منهم
فأغرقناهم أجمعين فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين. قلة التوفيق، فساد الرأي، لباس الذل، تأتي المعاصي لباس الذل. إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. لباس الذل من نتائج المعاصي ذل. واقرأوا أيها الإخوة عزة المؤمنين: ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. لباس الذل. وماذا أيها الإخوة من نتائج المعاصي أعاذنا الله وإياكم غير لباس الذل؟ ماذا؟ الهم والغم، غموض، اكتئاب، قلق، انتحار. كل هذه نتيجة لمعصية الواحد القهار. ماذا قال رب العالمين؟ ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. الهم والغم نتيجة من نتائج المعاصي والذنوب. ولا ريب، أقبل على المسجد، أقبل على الصلاة، أقبل على تلاوة القرآن، أقبل على الصدقات، أقبل على مجالس الذكر، أقبل على الإحسان لليتامى والمساكين والفقراء. تسعد ترتاح. هذا أيها الإخوة مجرد. إذن الهم والغم. وماذا أيها الإخوة؟ وقسوة القلب. قسوة القلب، نعم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. سبحان الله، سبحان الله. الجبال يا معاشر الإخوة، الجبال الصف. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. قسوة القلب من نتائج الذنوب أيها الإخوة الكرام. قسوة القلب وماذا؟ وفساد القلب. قلب يفسد بالمعاصي، يفسد. يقول ربنا تبارك وتعالى: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا
وسلم حديث حذيفة في الصحيح تعرض الفتن على القلوب عودا عودا، في رواية عودا عودا كالحصير، فأيما قلب أشربها أي المعاصي نكت فيه نكتة سوداء، وأيما قلب أنكرها نكت فيه نكتة بيضاء، حتى تصير القلوب على قلبين، قلب أبيض كالصفا لا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض، وقلب أسود لباد كالكوز مجخيا لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب من هواه، قلب يصد. قال ابن المبارك رأيت الذنوب تميت القلوب، رأيت الذنوب تميت القلوب، وقد يورث الذل إدمانها، وترك الذنوب حياة القلوب، وخير لنفسك عصيانها، وخير لنفسك عصيانها. إذن أيها الإخوة فساد القلب نتائج المعاصي. الابتلاء بقرناء السوء، الابتلاء بقرناء السوء. حاسة الشم عند أصحاب المعاصي قوية، يشمون القلوب شم، إذا وجدوا في القلب حب هوى للمعاصي فحينئذ يكون الأمر كما يقال الطيور على أشكالها تقع. إذن ابتلاء بقرناء السوء يفسدون القلب ويضيعون الوقت، وهذا كله أيها الإخوة الكرام نتيجة من نتائج المعصية، نتيجة من نتائج المعصية. يفسدون القلب ويضيعون الوقت، ويضيعون الوقت. ثم أيها الإخوة الوحشة، وحشة بين العبد وبين ربه سبحان الله. يصل الإنسان إلى أن يستوحش من ربه، يستوحش من ذكر الله، يستوحش من الصالحين، لا يريد أن يسمع، لا يريد أن يجلس، لا يريد. أعوذ بالله، أعوذ بالله، كله من نتائج المعاصي. يقول ربنا تبارك وتعالى وإذا ذكر الله وحده، وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة، وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون، وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. فهم عاشر الأخوان، هذه بعد فيض من غير لآثار الذنوب والمعاصي. ولذلك أيها الإخوة الكرام ما المخرج؟ المخرج بالتوبة، المخرج بالتوبة. التوبة يا أيها الذين آمنوا، إذا سمعت يا أيها الذين آمنوا فاضع لها سمعك كما قال ابن مسعود، فإنها إما خير تؤمر به وإما شر تنهى عنه. قاعدة، إذا سمعت يا أيها الذين آمنوا اضع لها سمعك، اسمع بقلبك وقالبك. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. نسأل الله من فضله، نسأل الله من فضله.
وندخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. النبي الكريم صلى الله عليه وسلم يقول يا أيها الناس توبوا إلى الله واستغفروه صلى الله عليه وسلم فإني أتوب إلى الله في اليوم 70 مرة وفي رواية 100 مرة. من ذا الذي ما ساء قط ومن له الحسنى فقط محمد الهادي الذي عليه جبريل هبط عليه الصلاة والسلام. فكيف بمن سود الصفحات وعصى رب الأرض والسماوات. يا أيها الناس توبوا إلى الله واستغفروه فإني أتوب إلى الله في اليوم 70 مرة وفي رواية 100 مرة. إذا أيها الإخوة التوبة، ايش معنى التوبة؟ ما معنى التوبة؟ توبة الرجوع. توبة أيها الإخوة تاب أناب أواب أي رجع. أي ماذا؟ رجع. وهي يعني صفة الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب كثير الرجوع إلى من؟ إلى الله عز وجل. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. تدرون من السعيد؟ السعيد من إذا أعطي شكر وإذا ابتلي صبر وإذا أذنب استغفر. إذا أذنب رجع تاب أناب استغفر ربه وخر راكعا وأناب تاب. التوبة الرجوع من الشرك إلى التوحيد، الرجوع من البدعة إلى السنة، الرجوع
من المعصية إلى الطاعة، هذه التوبة. ترك الذنوب. ولذلك أيها الإخوة الكرام تحفظون شروط التوبة: الإقلاع عن الذنب، خل الذنوب صغيرها وكبيرها لك التقى، واصنع كماشي فوق أرض الشوق يحذر ما يرى، لا تحذرن صغيرة إن الجبال من الحصى، إن الجبال من الحصى. إذن الإقلاع عن الذنب. وماذا يا معاشر الإخوة؟ والعزم على عدم العودة. يعزم الإنسان على أن لا يعود إلى الذنب. وماذا؟ والندم على ما فات. الندم، يندم الإنسان على ما سلم منه من معصية. ندم. الندم توبة. الندم توبة. وماذا أيها الإخوة الكرام؟ وبين العباد إرجاع الحقوق إلى من؟ إلى أهلها. يا أخوان، هذه شروط التوبة. شروط التوبة: الإقلاع عن الذنب، وماذا؟ والعزم على عدم العودة، والندم على ما فات. وإن كانت بين الإنسان وبين الناس يرجع الحقوق إلى أهلها. هذا تائب. هذا إيش؟ تائب. تعالوا معي أيها الإخوة في المحور الأخير في هذه الكلمة عن ترك الذنوب. ما هي نتائجه؟ إذا ترك الإنسان الذنوب ما هي النتائج؟ احفظ معي الكلام من الإمام ابن القيم رحمه الله. وأنا أوصي أيها الإخوة، أوصي نفسي وإياكم بقراءة بعد كتاب الله وسنة نبيه بقراءة كتب شيخ الإسلام وتلميذه ابن تيمية وتلميذه ابن القيم رحمه الله. العسل المصفى، كتبهم هي العسل المصفى كما يقول العلامة الألباني رحمه الله. أيوة، يقول رحمه الله في كتابه العظيم الفوائد، يقول: سبحان الله رب العالمين، لو لم يكن في ترك الذنوب إلا إقامة المروءة. لو لم يكن في ترك الذنوب إلا إقامة المروءة. مروءة. المروءة خلق يحبه الله ويحبه الناس. ولذلك يقول ربيعة بن أبي عبد الرحمن شيخ الإمام مالك، يقول: المروءة في السفر 3 وفي الحضر 3. المروءة في السفر بذل الزاد. بذل الزاد، أن تبذل الزاد لمن؟ معك. هذا من المروءة في السفر. بذل الزاد وقلة الخلاف. وقلة الخلاف في السفر من المروءة قلة الخلاف. هذه من المروءة. وماذا؟ قال: والممازحة في غير ما يسخط الله. والممازحة في غير ما يسخط الله. هذه المروءة فين؟ في السفر. المروءة في الحضر ملازمة المساجد. ملازمة المساجد وكثرة الذكر. وكثرة الذكر ومصاحبة الإخوان الصالحين. ومصاحبة الصالحين. يقول الإمام ابن القيم: سبحان الله رب العالمين، لو لم يكن في ترك الذنوب إلا إقامة المروءة. وماذا؟ وصون العرض. صاحب الطاعة عرضه مصان، ما أحد يستطيع أن يتكلم فيه، لأن طائع لمن؟ لربه جل وعلا. صون العرض، عرضه مصان. وماذا أيها الإخوة؟ ومحبة الخلق. محبة الخلق.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا سيجعل لهم الرحمن ودا. ايش معنى ودا؟ محبة في قلوب العباد، محبة في قلوب الخلق. ولذلك الصحيح يقول صلى الله عليه وسلم: إذا أحب الله عبدا نادى جبريل إني أحب فلانا فأحبه، فيكتب له القبول فأحبه، فينادي الملائكة: جبريل، لا إله إلا الله، جبريل أعظم الملائكة له 600 جناح، الجناح يسد ما بين المشرق والمغرب، يحبك، نعم يحبك إذا كنت ضائع، يحبك. هذا الملك العظيم يحمل بعض القرى بجناح إلى أن يوصلهم إلى أعلى السماء، ثم يضرب عليهم تلك القرية، يأتي إلى بعض القرى العاصية المشركة الكافرة، ويكون الأمر كما قال الله: إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يموت كل من فيها بصيحة من جبريل عليه السلام. إذن يحبك وينادي للملائكة فيحبونك، ويكتب لك القبول في الأرض، يحبك الناس، حتى الجمادات تحبك. إي والله، إذا كنت ضائع تحبك. يقول ربنا تبارك وتعالى عن قوم فرعون، يقول: فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. ما بكت عليهم السماء. ولذلك يقول ابن عباس في الترمذي، يقول: إذا مات المؤمن بكى عليه موضعان: موضع سجوده في الأرض، وموضع رفع عمله في السماء. يمر الكريم صلى الله عليه وآله وسلم على أحد، يقول: هذا أحد جبل يحبنا، يحبنا، أحد يحبنا، وماذا؟ ونحبه، ونحبه. محبة الخلق من نتائج ترك الذنوب، من نتائج ترك الذنوب محبة الخلق. وقبل وأعظم شيء في الدنيا محبة الخالق الله، لا إله إلا الله. الله، من هو الله؟ الله سبحانه وبحمده رب العالمين. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. الله الذي يقول: يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. رب العالمين: إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي
ذلكم الله فأنى تؤفكون فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. الغني عن الخلق. يا أيها الناس ضرب يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. الله جل وعلا الغني عنا الذي تسبح له السماوات السبع الذي تسبح له الملائكة ومع ذلك يحب العبد التائب. وهذه بركات ترك الذنوب. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. يقول علامة العثيمين عليه رحمة الله يقول في شرح الواسطية يقول لو أنفق الإنسان كل ما يملك من أجل أن يظفر بهذه لكانت فريحة. كل ما يملك بس أن الله يحبه. إن الله يحب ماذا؟ التوابين. يحبك. هذه من ثمرات ترك الذنوب. إن الله يحب التوابين. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. لا تعجب أيها الأخ الكريم من يحبونه فهو رب العالمين فهو الذي نعمه لا تعد ولا تحصى. لكن الأعجب أيها الأخوة من قوله جل وعلا يحبه الخلق. نعمه جل وعلا لا تعد ولا تحصى. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. نعم. إذا أيها الإخوة الكرام ربنا تبارك وتعالى يحب التائبين. كذلك أيها الإخوة الكرام من فضائل التوبة أن رب العالمين يفرح بتوبة التائب. يفرح يقول صلى الله عليه وآله وسلم لله أشد فرحا بتوبة عبده من أحدكم ضلت عليه دابته في فلاة عليها طعامه وشرابه بعد عنها فلم يجدها فلما أيس منا نام تحت شجرة ينتظر الموت ثم فتح عينيه فإذا هو بدابته عليها طعامه وشرابه قال اللهم لك الحمد أنت عبدي وأنا ربك. أخطأ من شدة الفرح. أراد أن يقول أنت ربي وأنا عبدك فأخطأ فقال أنت عبدي وأنا ربك. رب العالمين جل وعلا أشد فرحا بتوبة عبده من هذا بدابته. هذه فضيلة من فضائل توبة. ثم ماذا؟ إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. من أكرم من أجود من رب العالمين؟ لا أحد. فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان